كانت العالم تخاف من حرف القاف لأنه مربوط بمنطقة معينة، لأنه مربوط بالمنطقة المعينة. يعني حتى ابن الشام الأصلي لما تأذيه ليفزعك يقول لك والله لا اشتقي عليك بالقاف، الكاف حول لقاف، لا اشتقي عليك. عرفت؟ هلا كنا بالقاف صرنا بالأشو اللي هي هلا الأشو من إدلب، إدلب. وهلا بعد الأحداث تبع السويدة صرنا من شنو؟ اللي هي من وين؟ قلة، عندك أشو، وعندك هلا شنو؟ يعني بعد هجوم القبائل البدوية. بعدين انت مانك عرفان، انت بتعرف انه صار في ازمة هلا، بتعرف انه مريض ترامب؟ صحيح. بالمشفى، بتعرف؟ طبعا. ونتنياهو مريض. صحيح. بتعرف شو اسباب هاي الازمات الصحية اللي صارت؟ لا. الشاب اللي قال ما عاد يشرب، ما عاد يشرب القهوة وكب القهوة يا زلمة، عمل ازمة. بس.